بصفة عامة، هل تظن أنك سيد مصيرك وقائد حياتك؟ من الصفر للخمسة ببلش لا أنا أخضع لمصيري ولما يجري في حياتي، وللخمسة هو أنا أسير مصيري بنفسي. لا، أنا أخضع لمصيري ولما يجري في حياتي. في اشياء نحن بنتحكم فيها بحياتنا، في اشياء ما بنتحكم فيها. في اقول 4، عبالي اقول 5 بس رح اقول 4. 5. إذا من الصفر للخمسة أنا أكيد الرقم 5 لأنه أنا بسير حياتي بنفسي. في أشياء يمكن إذا عنا غير شيء بحياتنا موفر لإلنا يمكن فينا نوصل أكثر لبعيد أكثر. حاسة between 3 and 4. ايه بتصور هي على الثلاثة أو هيك، على الثلاثة تقريبا. الجواب هو 3 برأيي. 3 على 5. أكيد إنه مش أنا لحالي بقدر أقرر كل شيء، بس كمان أكيد إنه أنا فيني آخذ قراراتي غيره بمصيري. بنعمل كيف إنه بيصير مستقبلنا حسب نحن كيف بنكون بحياتنا اليومية، وكيف إنه how we act we react what happens to us. خلينا على 3. سي دي الشانس والاختبار. ايه لانه في قصص انه sometimes نحن وقصص انه غيرنا في اشياء ما بنتحكمها، يعني ما بنتحكم فيها 100%. Because there's always the luck element that you can't control. في مجتمعنا اليوم هناك الكثير من العنف. في كتير عنف، بس هيدا العنف ما كتير بيفرجوه. طبعا. ايه اكيد في وكذا عنف. ايه عندنا كثير من العنف باكثر من نوع. عنف اسري، عنف معنوي، عنف حضاري، عنف جسدي، عنف عنف للحيوانات بس بفتكر الشعب ما بده يتعلم انه الحرب مش منيح، وبده يضلوا عم بيكره، وبده يضلوا عم بيتخانق مع اللي غيره، وما حدا حاضر ينزل على الطاولة وجه بوجه حدا تاني وعن جد يحكوا عن هول المشاكل ويحلوهم. كمان اكيد نعم، يعني خصوصا نحن هلا اللي عم نشوف من العنف واللي عم بيؤدي كمان للقتل وللجرائم. اكيد كمان بالنسبه لبلاد برا، نحن لبنان ما بينعاد في كثير عنف بالنسبه لاوروبا وامريكا وهول ماشي. ما فينا بروبورشنال لانه بلد صغير، ما كثير في عنف، ما بحسه في كثير عنف. انه الحرب وهول الحرب هيدا حرب، مش العنف اللي قصدي يمكن تبع الشوارع وهول كل شيء في سرقه في ما بعرف. هذا انا رايي، انت شو رايك؟ انا رايي نعم ولا لا؟ انه فير انف لبلد هيك بلا انف اكيد. انا بشوف ما كثير. نعم، عم نلاحظ انه زاد العنف كثير هاي الايام، وهيدا كله تابع لاسباب يعني. هلا بس ريسنتلي كثير زاد يعني. رح اقول يس، في تو ماتش فايلنس، بتصور ذا ريزن اللي فيها هاد فايلنس انه البوبيليشن تبعنا صار كثير عالي، فناتشرالي لانه صرنا كثار رح يكون في فايلنس. انا هيك بتصور. حتى الهجرة السورية على لبنان أثرت كتير، يعني في جرائم عم بتصير. الأولاد عم بيخلقوا بالبيوت، من وقت ما بيخلقوا بيتعلموا مين بيكرهوا مين بيحبوا. أكيد رح يكون في فايلنس. الشخص أيا كان عم بيحس حاله يعني مأكول حقه، فبيجرب يعبر عن هالشي بكذا محل. هل بإمكانك المشاركة في نهضة شعبية كبرى مثل ثورات الدول العربية في السنوات السابقة؟ نعم أم لا؟ أنا لا، لا الاي سي داير، وفي كل سوق الاكل موجود، الخيمة بتكون في كيترينج لننزل والكيترينج والاخبار. ايه damn that escalated quickly. ايزس يعني البوف هلا يفقع شيء. برافو. No, I'm not interested in any violent kind of means. لأنه هذا اللي عايزينه، إنه عن جد الكل بسمع إنه الكل متضايق، الكل. إذا كنت عن جد مقتنعة إنه في مسار محدد ومدروس، بلا أكيد بشارك. ما بحس بنزل.
اصلا بلبنان على أول يصير في شيء ثورة. على الارض، لانه ما بحس رح يتغير شيء. وغير هيك مش بايدنا لانه صح، لانه البلد مقسم بطريقه انه هو يصير في تغير خلاص. اكيد لا، لانه انا برايي الثورات اللي عم بتصير ما لها ما انه ليه صاروا وليه بدها تصير، اذا رح تصير غيرهم ما لهم معنى، لانه فينا نظبطهم بلا ثورات، فينا انه نناقش الموضوع وكل شيء يزبط. يعني ما بظن بحاجه، لا طبعا في اصلاحات لازم تصير، بس شيء انه ثوره ونكسر ونخربها مثل ما كل هوديك يعملوا، بظن لا، هيدا الشيء بعيد عن لبنان. يعني حسب على شو مطالبه، حسب على شو عم بتطالب. نعم اذا عم بتطالب على شيء منيح لإلي اكيد، اذا عم بتطالب على الخرب والدمار والفتنه لا. بس اذا بتقلي ثوره مثل الدول العربيه اكيد دائما ان فايه هودي الثورات اللي طلعت الدول العربيه ما لها عازه، ما بشوفها انا لها عازه، لانه غيرت للأسوأ ما غيرت للأحسن. فاذا بده يكون ثورات مثلها اكيد ما بدنا شيء للافضل. بس انا واحد الناس لا ما بشارك، لانه موضوع المشاركه بثوره هو بفكروا حالهم انه هن حيخلوا البلد يتقدم لقدام، بس هو فعليا اذا بتطلع انه كل البلاد اللي طلعت من الثورات بتلاقيها رجعت 100 سنه لورا. أنا برأيي كلا ما في يشارك بثورة مثل الثورات العربية، في يشارك بثورة مثل الثورات الأوروبية، لأنه الثورات العربية ما فادوا شيء. ما في سبب بخلي شعب يعمل ثورة إلا هيدا الشعب لما يحس حاله مظلوم لدرجة أو ما عم ياخذ القصص اللي بيستحقها من الدولة، مثل الخدمات الاجتماعية، المواضيع الوظائف وما الوظائف، وكل هاي القصص هي لما تتراكم على الآخر هيدا أنا بقول السبب الأساسي اللي بيخلي الشعب يعمل ثورة. طبعا نعم، لأنه طبعا رأي الشعب هو المهم بالثورات، وهو اللي بغير بالنهاية بالدولة. قبول الإنسان للآخر هي أعظم ثورة، وهي اللي باب كل الثورات الباقية. فأنا بعتبر حالي جزء من الثورة العربية يلي قطعت بشكل غير مباشر. بعتقد ما عندي مشكلة، يعني إذا هالأشياء المطالب أو الثورات كان لها مطالب محققة، وبعتقد إنه هالمطالب أنا معنية فيها، فأكيد ما عندي مشكلة إنه أشارك فيها. هي ثورة قبول الإنسان بغض النظر عن جميع اختلافاته الفكرية، الشكلية، المقتنيات. هل سبق لك أن شاركت في حركة ثورية أو تمرد شعبي؟ نعم أم لا؟ نعم، شاركت بالثورات اللي كانوا ضد الطائفية بلبنان من فترة مش طويلة. كل يوم بشارك على طريقتي. نعم، كل شخص بيقدر يساهم بطريقة. أنا عندي فيجن لكيف لبنان مفروض يكون وكيف العالم مفروض يكون، وأنا عم بشتغل عليها، عم بعمل القصص اللي أنا بقدر أعملهم، عم بعملهم من خلال شغلي. نعم، هيدي السنة نزلت على مظاهرة لأول مرة، لأنه وقتها عن تجديد النواب وتجديد وأنا كتير ضد إنه يتجدد النواب. أنا بلاقي إنه لازم نغيرهم كلهم كليا. لا، بعد ما صح لي الفرصة، بس أكيد إذا في شيء بحس إنه بهمنا أكيد بنزل. بلا بتذكر نعم، كنا وقتها ضد الزواج المدني. نعم، وقت المظاهرات والاعتصامات كنت شارك. نعم، وقتها نزلنا كلنا على سانترفيل، وقتها قبل. كان في وقت طلعوا السوريين من لبنان لا، هيدي المظاهرة الكبيرة. أنا على المتحف اكل مطرقة راس. لا، ولا مرة شاركت بهيك شيء. في رأيك كانت الثورات العربية منذ 2011 إيجابية سلبية لم تغير شيء؟ لا، أنا ببعض البلدان كانت إيجابية، ببعض البلدان كانت سلبية، بس أنا بقول ما غيرت شيء. والجواب لم تغير أي شيء، لأنه بعد الفوضى فوضى، والشعب هو ذاته عقلتهم ذات شيء ما تغيروا. أكيد هي أسوأ من إنه ما غير شيء، لا عملت سلبية بطريقة سلبية، نيجاتيف بالنسبة لي، لأنه خلقوا عدم استقرار بالمنطقة عنا، وبعرف إنه هيدا الشيء أثر كثير على الإيكونومي تبعنا. والنتيجة عم نشوفها اليوم. لحديت هلا بعد ما غيروا شيء بهود الثورات، مش هيك بين ليلة وضحاها كل شيء بيتغير. السلطة الخارجية رجعت حطت ايدها على هود المحلات وما صار في تغيير ابدا. كانت المفروض تكون
يعني أكثر من هيك فيها إيجابية. إيجابية. إيجابية، يمكن في بروسيسيوس دي سيفيليزاسيون معين، تاريخ معين، يمكن إنه هذا الشيء يمكن هلأ ما عم نشوف الإيجابيات تبعه.